السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الوصفة تاعنا ديال اليوم طارطة تاع كيكس مع الليمون أو الحامض، بلا فرن وبلا مواد حافظة وصحية، وتتجي لذيذة وسهلة وما فيهاش المقادير بزاف. ولا بغيتو تعرفوا الطريقة والمقادير ابقاو معايا حتى الآخر. وهاد الطرطارة تتجي لذيذة وساهلة وما فيهاش كما قلت لكم مواد حافظة. انتم تتشوفوا معايا في الصور راها ساهلة وديال الكيكس. بالنسبة للطريقة والمقادير غادي نحتاجو واحد الباكية ديال الكيكس، وواحد 350 مليلتر ديال الحليب، و250 غرام ديال كيسو كريمة او فرماج كريم، 4 المعالق كبار ديال سكر سنيدة، معلقة كبيرة ديال مايزينا او مايسينا، وواحد 100 مليلتر ديال الحامض او الليمون. غنجيبو واحد الاناء فين غنضيفو الحليب، غندير المعلقه ديال المايزينا ونديرو فوق البوطه وحنا تنحركو ونحضيو ولا يمشي يلصق لينا، لان الا لصق غيخسر لنا هاد الخليط. وغنبقاو نحركو حتى يقرب يفيض، لان حتى هذيك المايزينا خصها طيب، خصنا نبقاو نحركو حتى نحسو به طاب. دابا في هاد اللحظه انت هذا هو القوام ديالو، هكا خصو يكون، ما يكونش قاصح، يكون شويه ما بين وبين. دابا غنديرو في هاد الاناء باش يبرد، خاصنا نخليوه يبرد مزيان، واحد من نص ساعه حتى لساعه خاصو يبرد. نديرو في الثلاجه وغنديروه نغطيوه بواحد البلاستيك باش ما يطلق ليناش الماء، ضروري خصنا نغطيوه باش ما ينديش. دابا غنجيبو الفرماج وغنبقاو نضيفو ليه هذاك الحامض اللي خليت، غنبقاو نحركو غير بشويه، نقلبو ما نحركوش، غير نقلبوه حتى يولي لنا كريم. نبقاو نكبوه شويه حتى نكبو هذاك الكويس كامل. هاد الكاس راه نص كاس ديال العنبه. هذا هو القوام ديالو. انتما راه خلطت داك الحامض كامل، وانا راه ما ضفتش الحامض مع الحليب لان غادي يقطع لنا الحليب. انتما بعد ما بردات لينا هاد الخليط اللي درت في الثلاجه، غنحيد لها البلاستيك. تنأكد خاص تخليوها تبرد مزيان. دابا غنخلطوه مزيان بالخلاط الكهربائي، تقدروا ديروه باليدوي حتى هو. غادي نطربو مزيان حتى ينسجم مزيان. دابا غنجيب هذاك الخليط ديال الفرماج مع الحامض وغندير بشويه بشويه، ما غنضيفوش في دقه واحده، ونطرب. هو هاد الخلاط اللي تنخلطو بالطراب تيعاوننا الطارطه باش تتجمع. دا هو السر ديال الطارطه فاش تجي مجموعه وتتنجح معانا.
دابا غنكمل هذاك، غنضيف الباقي ديال الفرماج ونخلط مزيان. دابا غنجيب واحد المول، انا هاد المول عندي شويه كبير، جاتني الطارطه شويه عريضه. نتوما ديروا من الاحسن مول اللي يكون صغير على هذا. انا غلفته بالبلاستيك غذائي. ودابا غنجيب الكيكس وغندورو عليه كامل من التحت. انتوما تتشوفوا، انا زدت الكاميرا باش تشوفوا مزيان. بلا ما نفزقوها بالحليب بلا والو، لانه هو يتشرب لنا داك الحليب اللي درنا مع الخليط. وغنجيب الخليط ديال اللي درنا اللي صاوبنا قبل، وغنوزعو على داك الكيكس من الفوق. لو كان المول كبير الصغير عفوا، نديرو حتى الخمسة حتى لستة الطبقات. غنزيد دورة اخرى، هانتوما تتشوفوا معايا. غنوزع عاوتاني الخليط من الفوق، نزعوه مزيان نقادوه. دوك الفراغات اللي خلينا ديال الكيكس حتى هما نديروهم. وغنزيد فرشه اخرى. دابا مني كملتها غنديرها في الثلاجه. انا صاوبت هاد الوصفه في العشيه، غنخليها الليله كامله حتى الصباح عاد نخرجها. هانتوما دازت ليله كامله. هذا الكيكس اللي درنا في وسطها به غنزوقو. وغنجيب واحد الحامضه غادي نحكها فوقها. نتوما التزيين يبقى لكم، التزيين تيبقى اختياري مهما هي ديال الحامض. نحكوا لها الحامض من الاحسن. وتيعطيها واحد المذاق زوين هاد الحامض المحكوك. دابا غنجيبوا الكيكس نزوقوه من الجناب. حيت هي ديال الكيكس قلنا نديروا ليها الكيكس نزوقوا بها. نتوما الا عندكم الحامض خضر ومع الشوكولاته بيض تقدروا تحكوهم بجوج، تيعطيها واحد المنظر جميل بزاف. انا تندير لكم الوصفات اللي تنديرها لداري، ما تنزيد عليكم ما تنقص. اللي درتها تندوزها لكم، حيت هاد الوصفه الدراري ديالي تيحماقوا عليها. قلت علاش لا نديرها لكم تنتوما. وفعلا تستحق التجربه، راه لذيذه وزوينه بزاف، وخصوص في هاد الصيف. دابا غنكملوها بالتزيين، ومن بعد غنوريكم الشكل النهائي ديال هاد الطارطه ديال الحامض مع الكيكس. انتما بعد ما حيت لها البلاستيك وقديت لها الجناب ديالها، هذا هو الشكل ديالها. زوقتها بالحامض دواور، ودرت لها واحد كيكس لان هي ديال الكيكس وديال الحامض، ودرت لها شويه ديال النعناع. وانا قطعت لكم دابا واحد الطريف بالصحه والراحه. وتنتمنى يلقاكم هذا الفيديو بصحه وامان، وتنتمنى يعجبكم. والى اللقاء الى وصفه جديده ان شاء الله.